شايف شو صار؟ كان الكل بالبيت، فجأة بغمض عين بفتح عين بلاقي الكل مختفي. نارين طلعت، شيرو وشهد ولارا وسدرا اتوقع راحوا. جلال راح يشوف مع اوسي ايكر كاسياس شغلات صبيان. ضليت لحالي، فشايلة حالي وراجعة على بيتي. اتوقع رح اكل، وكمان رح اعدل على الفيديو اللي رح ينزل بكره. حقلكم شي كتير حلو اقترحوا علي اوسي امبارحة، بما انه هلا عم نعفش البيت ونعمل وفي كتير شغلات حتوصل وهيك، في عنا محل الاكل، so بيحطوا بتعرفوا طاولة الاكل، وفي ورا على الحيط بيعملوا مثلا بحطوا طاولة، بحطوا لوحات. ف مثل ما بتعرفوا انا عشق الرسم، احيانا بفضي طاقتي بالرسم، بس اخر فترة يعني ما عم اعملها على العلن. عندي iPad اشتريته برسم عليه. فقال لي اوسي انه ليش ما انا بعمل لوحات كبار وبنصير نعلقهم عند طاولة الاكل، فبنضيف لمساتي بالبيت كثير cute. فقلت انه ليش لا. بس اتوقع هذا هو اللي رح نعمله، انه ان شاء الله الطاولة بتجينا يوم الاثنين. الطاولة بتجينا يوم الاثنين، وبعدها رح ابلش ارسم اللوحات اللي رح اعلقهم بالبيت. فنحن عنا الوان محددة بالبيت، يعني عنا يعني هيك icons بالبيت عنا، ف اخترت inspo هيك صور لحتى اعملهم على اللوحات، حيطلع شي كتير حلو. وكتير حبيت انه اوسي حمسني على الفكرة، صراحة ما خطرت على بالي ابدا. وانا اشتقت لما كنت ارسم على اللوحات الكبيرة، يعني عملت وحدة بالبيت هداك، عملت تنتين، لسه عندي اياهم كلياتهم، فمتحمسة ورح اخذكم معي لما اروح اشتري الكانفاس واشتري الالوان وكل هالقصص. اللي فيكم ما بيعرف إيكر كاسياس اللي بال story الماضي مدريد، فأنا كثير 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 بحبه. وصلنا هلا جاي نتعشى. لابس ابيض لعيون الملك. الله عليك، لعيون الله كاسياس. الله جاهز. جايين هلا على العشاء، طالعين نتعشى مع كاسياس. شو احساسك؟ عندك شاورما؟ شاورما مين اخوي؟ شاورما مين؟ بدنا نجيب كاسياس على شاورما. مندي، منسف، اي شيء، المهم برجر يا اخي. طب سؤال، شو بدك تساله؟ انا شو بدي اساله؟ شو احساسه يوم طقيناه 5-0؟ هذا انا عارف كان غلط نجيبه معنا برشلونة. شرحت لكم ليش.